نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حياكم الله وبياكم في روضة من رياض الجنة، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قالوا: وما رياض الجنة يا رسول الله؟ قال: حلق الذكر. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا في نهاية هذا المجلس ممن يقال لهم: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. حياكم الله أيها الإخوة. النبي صلى الله عليه وسلم في أحد الأيام سأل الصحابي الجليل رضي الله عنه أبي بن كعب، قال: يا أبا المنذر، أي آية أعظم في كتاب الله؟ لو سألنا أو طرح هذا السؤال على أحدنا لا تردد في الإجابة، فالقرآن كله عظيم، آيات الله سبحانه وتعالى كلها عظيمة، ولكن الله سبحانه وتعالى هدى هذا الصحابي إلى جواب عظيم وقال: يا رسول الله، آية الكرسي. فضرب على صدره النبي صلى الله عليه وسلم وقال: ليهنك العلم يا أبا المنذر. المتمعن أيها الإخوة في آية الكرسي أنها أتت بعد أن قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. لماذا؟ ما هو السبب؟ كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. فعلينا هذا التدبر لا بد أن نعمل به ونفعله في أنفسنا. الله سبحانه وتعالى حث على الإنفاق في هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. الإنفاق أيها الإخوة ليس بالأمر السهل أن أخرج المبلغ أو ما رزقني الله سبحانه وتعالى وأعطيه لهذا الفقير أو المحتاج، فقد كدحت ونصبت وتعبت من أجل جلب هذا المال. فيدعون الله سبحانه وتعالى في هذه الآيات، آيات الكرسي، أن نتعرف على الله سبحانه وتعالى، لأن هذه الآية لم تكن أعظم آية في كتاب الله عبثا، احتوت على اسم الله الأعظم، اسم الله الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. كل منا يريد أن يعلم هذا الاسم أو يصل إلى هذا الاسم، وهذه هدية لكم. ابتدأ الله سبحانه وتعالى هذه الآية العظيمة وقال: الله لا إله إلا هو. الله، هذا الاسم لم يجرؤ أي أحد من الخلق على مدى هذه البشرية أن يتصف بهذا الاسم، فهو خاص لله سبحانه وتعالى، تفرد به. بل حتى فرعون لم يستطع أن يقول أنا الله، بل قال: أنا ربكم الأعلى، لأنه يعلم حتى فرعون في قرارة نفسه أنه لا يستطيع أن ينسب هذا الاسم لنفسه، لأن الله سبحانه وتعالى تفرد بهذا الاسم واختصه لنفسه عز وجل. فقال: الله لا إله إلا هو. لا إله إلا هو نفي وإثبات، لا إله إلا هو. من العلماء من قال هذا الاسم الله هو الاسم الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. يقول النبي صلى الله عليه وسلم:
حينما سمع أحدهم يقول أو يدعو الله سبحانه وتعالى بهذا الاسم: اللهم إني أسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال: لقد دعا الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. وذهب شيخنا العلامة محمد بن عثيمين رحمه الله إلى أن اسم الله الأعظم في الآية التي تليها الحي القيوم. الحي جميع التي تعود إليه جميع صفات الذات الخاصة به سبحانه وتعالى. القيوم الذي تعود إليه جميع صفات المخلوقين. فهو قيوم على خلقه، يدير حياتهم ويرزقهم ويعيلهم بما يصلح حياتهم وشأنهم وأرزاقهم. فهو قيوم وفي نفس الوقت حي حياة كاملة لم يسبقها وجود ولا يلحقها فناء، كما أخبر عن نفسه: لم يلد ولم يولد. ثم قال: لا تأخذه سنة ولا نوم. حتى السنة، مقدمات النوم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، ويرفع إليه عمل النهار قبل عمل الليل. لو كشفها حجابه النور، لو كشفها لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. سبحانه وتعالى: ما عبدناك حق عبادتك. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. هذه الملكية، جميع من في السماوات ومن في الأرض تعود ملكيتها إلى الله سبحانه وتعالى، لا يشاركه فيها أي أحد من الخلق ولو نزر بسيط أو يسير من الملك. لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض. ثم قال: من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ من؟ أتت بالتعجب والاستفهام والتحدي المشرب. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه؟ لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، بل حتى النبي صلى الله عليه وسلم يخبر عن نفسه أنه لا يستطيع أن يشفع إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى، ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ثم قال عز وجل: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. علم الله سبحانه وتعالى هذا الذي هو سبحانه يقول عن نفسه: يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه، حتى الشيء اليسير لا يستطيع الخلق أن يصلوا إلى علم الله سبحانه وتعالى. لو رجعنا للخلف 100 سنة، 50 سنة، 200 سنة، لرأينا أنها استحدثت في الوقت الحالي علوم لم تكن موجودة في السابق. طيب، من الذي أذن لهذا المخلوق الضعيف الذي خلق من ماء مهين أن يصل إلى هذا العلم في الوقت المقدر، بالكيف المقدر، بالحجم المقدر، في الوقت الحالي؟ مع ذلك
يقول: وما أوتيتم من العلم إلا يسيرا، إلا شيء يسير مما استأثر الله سبحانه وتعالى. كنت تريد في علم النبات، في علم الفضاء، في علم الأرض، في علم الحيوان، في علم الإنسان، في أي علم من علوم الحياة، لن يصلوا الخلق إلا لشيء قد أذن الله سبحانه وتعالى به في الوقت المحدد، بالكيف المحدد، بالشيء الذي أذن الله سبحانه وتعالى به. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. هذا الكرسي يخبر الله سبحانه وتعالى عن نفسه أنه وسع السماوات والأراضين. السماوات كيف هي حجمها؟ النبي صلى الله عليه وسلم يخبر عن سماء واحدة وهي 7 سماوات، يخبر عن سماء واحدة يقول: السماء الواحدة سمكها 500 سنة، ومن ثم السماء الثانية والثالثة إلى السابعة 500 سنة، كل سماء سمكها 500 سنة. أيها الإخوة، العلماء في دراسة حديثة يقولون: لو أراد الخلق أن يصلوا إلى قطر السماء، إلى نهاية السماء، يحتاج منه 6 أو 93 مليار سنة ضوئية. هذا الرقم لو قمنا بتحويله إلى الأعداد الشهرية أو السنوية لخرج لنا رقم من 23 خانة، 93 مليار سنة ضوئية. هذا الشيء المكتشف، فما بالك بالشيء الذي لم يكتشفه العلماء، الذي استأثر الله سبحانه وتعالى به. هذا يبقى في الأول والأخير مخلوق من مخلوقات الله، فكيف بعظمة الله سبحانه وتعالى؟ وسع كرسيه السماوات والأرض. بل أن ابن عباس رضي الله عنه يقول مخبراً أن هذا الكرسي هو موضع قدمي الرب سبحانه وتعالى، والعرش استوى عليه سبحانه وتعالى استواء يليق بجلاله وعظمته وسلطانه. وإذا انتقلنا إلى الآية التي تليها: ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. مع هذه المخلوقات التي ذكرناها قبل قليل بحجمها وكيفيتها وضخامتها، لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا يكرثه حفظ ولا يعجزه حفظ هذه المخلوقات. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن سبحانه وتعالى. اللهم يا حي يا قيوم، نسألك يا الله، نحن الضعفاء إليك، نحن المنيبون، نحن المخبتون، نحن المقرون بذنوبنا. اللهم دلنا عليك وارزقنا حق خشيتك. اللهم إنا نسألك الخوف منك والرجاء وحسن السؤال وحسن الدعاء. اللهم يا حي يا قيوم، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم يا حي يا قيوم، إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.